يعني أمريكا والأحلام الوردية كان معيشنا على المساعدة. هو هدفه بأمريكا بتجوز العرب، حملنا أمراض نفسية وياخذ منا أولادنا مشان يحصل على المساعدات الحكومية ويغنى من وراهم للأولاد. بده يحملني قضية إني أتابع أخبار فلسطين خطيرة على الأمريكان. لاقي حالي إني أنا فقدت جوازي الأمريكي، هويتي السورية. كان يقول لي أنا مثل بشار الأسد، بهد وما بنهد. في أطفالي اتاخذوا مني ظلم، لما رجعني على الصفر ما استسلم. والله العظيم بحبكم، بالتهم اللي ابوكم عم يحاول يساويها فيني لا حدا يصدق. I miss you. I hope to see you soon مام. بقول بريزيدنت ترامب: فتاة سورية بعمر 16 سنة قطفت من بيت أهلها وعاشت بأمريكا لمدة 16 عام أخرى. اليوم كيف وصل فيها المطاف مرة تانية على سوريا، ولكن جردت من أحوال المدنية الأمريكية وحتى من أطفالها. تعرفوا معي على قصة ولا بأفلام هوليود على قصة السيدة هلا. تابعوا معي التفاصيل. بداية عرفي الناس عن حالك. أنا اسمي هلا بنت الشام، مغتربة بأمريكا، أم ل4 أولاد، وتجوزت من واحد أكبر مني ب 23 سنة. تجوزت بعمر صغير وطلعت على أمريكا بعمر 18 سنة، هجرة نظامية، وحصلت على الجنسية بعد 3 سنوات. للأسف بعد عشرة 16 سنة و4 أولاد الحمد لله، وبالغربة لحالي وما عندي عيلة، يعني أهلياتي كلهم بسوريا، بتفاجأ وبنصعق أبو أولادي باللي عملوا فيني. وأهم من ذلك إنه حرمني من أولادي. أنا هدفي إنه أنا طالعة وبدي أوصل لأولادي إنه أمكم مظلومة، مو مثل ما أبوكم يعني حط براسكم. فالبداية بلشت، أنا ما كان عندي لغة قوية، طلعت حامل ببنتي الكبيرة، فهون بلشت القصة. لما وصلت على أمريكا مثل ما بيقولوا يعني أمريكا والأحلام الوردية، طليقي أو فينا نقول أبو ولادي بلش بقى هو يقول لي إنه أنا بدي هلا أعمل كروت على اسمك، بس أنا الكفيل تبعك وعلى الشركة تبعي. هو كان عنده شركة بالاسم فقط. كروت مصاري؟ ايه بنكية يعني؟ كروت بنكية تمام، وبدي بلش أقوي لك اسمك وأنت على أساس تشتغلي عندي سكرتيرة. فأنا ما أخذت وعطيت صراحة، وقلت له أوكي. بلشت بقى إنه يبلش يتصل بالبنوك، وأنا بلش إنه اسمع الكلام ووافق وخلص، يعني أعطيته الثقة التامة. هلأ بعد 16 سنة اكتشفت انه هذا الشخص، يعني وقت بلشت قلت له حاج تتحكم بكروتي. مرة من الأيام اتصل قال لي بدي موافقتك. قلت له إنه ما بيصير، يعني أنا يعني لما عمري 18 سنة غير لما هلأ عمري 33 فقتي على الموضوع. سنة. فقت على الموضوع، بس إنه ما عطته الموافقة. هون قلبت الميزانية مثل ما بيقولوا. حصلت على تدريب رياضي، يعني صرت زومبا انستراكتور، مدربة رياضة الزومبا، تمام. حصلت على الشهادة. فهون بلش لما أعطي دروس بلش يدخل لي بالبنك، حط هو حساب مشترك. فأنا هون لما بلشت أسأله هلأ أنا حنضاف معك على الضرائب ولا شو، يعني أنا أجهل هذا الموضوع مثل ما بيقولوا. يعني عشرة 16 سنة ما كان يسمح لي مثلا ادفع فاتورة كهرباء أو فاتورة مي، أو أي مرة مثلا بدي أسأله عن هي القصص اللي أنت مالك علاقة كإنسانة عربية متجوزك، مالك علاقة بهيك قصص. أنا كنت ساعده مثلا بالمزاد العلني بالسيارات، ساعده ببيع السيارات. فوتك بشغله؟ هلا فوتني بشغله، بس من بعيد لبعيد مثل ما بيقولوا. بس هو موفر لك بالمقابل حياة كريمة، ما بينقصك شيء، يعني معيشية مثلا؟ في مضرة بالموضوع ولا شو؟ هلا صراحة أنا من أول ما دخلت على أمريكا مقدم على مساعدات حكومية، مثل عنا الفود ستامبس، واللي بالغربة بيعرفوا شو قصدي. هذا بيجي كرت مساعدات فقط بالأكل، يعني مساعدات حكومية اللي بيكون عنده الدخل قليل أو الضرائب قليلة، مع أنه هو كان بيملك ولهلأ وما زال عنده 3 بيوت بسوريا، وعنده أراضي، عنده سيارات، وحتى بأمريكا عنده فلل وهيك. بس هو بيقول للحكومة الأمريكية إنه هو الدخل تبعه الضرائب قليلة، فمشان يحصل على مساعدات حكومية. حتى بالنسبة للطوابة كان كله عنا بيقدم على شغلات الفري تبعات البلاش، يعني كان معيشكم على المساعدات؟ ايه تماما، كان معيشنا على المساعدات. كيف وصلتي لمرحلة من الظلم؟ هلا قلبت علي الامور لما اول خطوه سويت هو بده موافقتي مع البنك. قلت له انا مالي موافقه اني تحصل على كروت اكثر على اسمي. هون قلب علي. شو صار؟ هي النقطه الضعيفه انه انا اخذني من عائله فقيره تماما. هو بيفتخر بعائلته، هو عمه كان مفتي دمشق بشير عيد الباري، فهو استغل هي النقطه. صار يعايرك بهذا الشيء يعني؟ جدا وكثير.
بنفوذهم، ويقول لي انه انا اخذك من عيله فقيره وانا اللي بعطيك الجنسيه الامريكيه وانت عايشه تحت رحمتي، والله على ما اقول شهيد. شو السبب اللي هذا عم بيعطيك هالكلمات كلها يعني؟ هو ما بعرف، يمكن كان متخوف لفرق العمر، هو لانه كان بيكبرني ب 23 سنه، فهو هون زرع بمخ بنتي انه امك انت بابا بدك تحافظين على املاكها، انا متجوزها من عيله فقيره بدها تضل بهذا المستوى، ما بدي اياها تطلع عن هذا الشيء، ما بده يعني اطلع تحت جناحه بالمستوى اللي هو محدد لي اياه. يعني انا اكتشفت مع الايام انه اللي كان متجوزها قبلي نفس الشيء، هو هدفه بامريكا بتجوز العرب بالتحديد، بطلع لعنده لامريكا وبيحاول يمسكهم امراض نفسيه، لانه القانون الامريكي بيقول لك انه اذا حصل طلاق بامريكا بيطلع له نص الاملاك. ايه هلا انا عندي اوراق بتثبت متجوز قبلي كان 2 ومطلقهم. شو كلفك هذا الشيء؟ كلفني فجأة لقيت إنه حاكي مع بنتي الكبيرة بحكم إنه لغتها أقوى، كاتبة فيني تقرير إنه أنا إنسانة غير عقلانية وبأذي أولادي وخطيرة على الأمريكان، ويعني حطني إني أنا عم تابع أخبار فلسطين وبدي أعمل مثل ثورة ما بعرف شو يعني خطيرة على الأمريكان؟ انه يعني ممكن اطلع بالشوارع اضربهم، ممكن اعمل قصص صير، انه على حسب هو ما بعرف يعني شو الخباثه اللي هو ممكن نطلع على التقرير سواها بعقله. اكيد بكل رحابه صدر اجت الشرطه الامريكيه وحققت معي وتعرضت للمحكمه والحمد لله ما طلع علي شيء، بس انا من خوفي قلت لهم لا انا بدي ارجع على بلدي لوطني لعند اهلي، هن ما عرضوا هذا الشيء وطلبت منهم. انت هون بعد ما طلعتي من السجن او بالتحقيق طلبتي ترجعي على سوريا؟ هو ليش ما كان طلبتي؟ سجن صراحة، هي كان مصحة مصحة نفسية، هو بده يحملني تقرير اني انا حدا مريض نفسي، مثل ما حاول يعمل مع طليقته الاولانية وما ربح معه، بده يحاول انه يحملنا امراض نفسية وياخذ منا اولادنا مشان يحصل على المساعدات الحكومية ويغنى من وراهم للاولاد. اول وحدة ما قدر يحصل على بنته والام نفدت بحالها ونزلت على سوريا، حتى لدرجة عمل لبنته منع سفر من عمرها 4 سنوات، والبنت ما قدرت ترجع على أمريكا لصار عمرها 18 سنة. وهلأ هو عمل معي بالعكس، أو بالأحرى بدي أقول لك لما أنا نزلت على سوريا صالحني واستدرجني بأنه حس أرجع له وسرق كل وثائق لحتى يجردني من كل شيء بيتعلق، حتى هويتي السورية أخذها. نزلت أنا وابني الصغير على سوريا، لحقني على سوريا لما ما استجوبت معه قال لي إنه أنا بأمريكا تهمك إني خاطفة ابني. وكمان لما أنا نزلت على سوريا قعدت بمكان عند أهلي على سطح، المكان غير آمن بالنسبة لطفل، كان يبعث لي مصروف بالنسبة لسوريا ولا شيء، فأنا هون لقيت ضغط جدا يعني ما قدرت، وبنفس الوقت ابني فأنا سلمته للولد وعطيته إياه، عم بتنازل عنه للولد وفي إلي فيديو بس أنا مو من قلبي عم تنازل، كأن تحت الضغط أكيد، وبنفس الوقت قلت إذا بدي أرجع فيه لأمريكا يعني بتضل الولد حياته أحسن بالنسبة لوضع بلدنا اللي كنا فيه. ومن وقتها يعني من بعدها صاروا يبعثوا لي، رحت عمته استلمته للولد معهم وصاروا الولد بعثوا لي صورته انه عينه مضروبه، فانا هون صرت يعني ما تحملني عقلي، فلا تلقائيا انه صار تواصل بيني وبين الاب، قلت له قال لي يعني بدك ترجع نفتح صفحه جديده، قلت له موافقه، رجعت لعنده وعلى اساس يعني الحياه عاديه وكل شيء، والا فجاه بلاقي حالي اني انا فقدت جوازي الامريكي، هويتي السوريه، يعني شغلاتي كلها بتتعلق، كل الوثائق اللي بتتعلق فيني حاططهم بشنطايه، بس انا يعني ما بعرف لوين راحوا، هو عطاهم لاخته، هو عطاهم لمستاجر الشعلان، مو له كذا بيت، فما بعرف انا وين محطوطين. فانا وقت قلت له انه يعني وين اغراضي وين شغلاتي بلش يضربني. انا هون حاولت بعد 3 ايام اقدر افتح الباب واهرب، لقيت تاكسي ابن حلاله بوجه له الشكر كثير، قلت له اعتبرني اختك، وكنت عم ببكي ومضروبه. رحت بحالي لعند اهلي، قلت له لاهلي انه انا يعني بدون ما احكي ولا كلمه شافوني فورا اخذوني على مشفى المجتهد. بعد ما عملوا لي التصوير والهي تبين معهم انه عندي كسر تورم دموي داخلي براسي وهي، وعندي الحمد لله ما وصلت للنزيف يعني، بس هو عنده طريقه بامريكا انه بالاصابع بيضربوا هيك وكسر الكرسي على جسمي. اخذت التقرير ورجعت على البيت، فاجأ ثاني يوم بيجيني اتصال من المخفر قال انت مطلوبه لعنا، ولا بتفاجأ انه بنتي للاسف وابوها كاتبين فيني تقرير انه انا هربت، وقال حاطط لهم سم
النسكافيه وهربت. فأنا هون أبرزت للشرطة لا ليكو أنا ضاربني، فاحتفظوا فينا. هو نزلوه وقفوا ليلة بحكم إنه ضاربني، وأنا أخذوني بالإيداع على كفر سوسة. بعد التحقيق تبين إنه التهم اللي تاهمني فيها بقضية السم وليك ومعي الدلائل ما في لا سم ولا شيء اللي عم يدعي علي. فهو هون وقت انكشف تواصل مع المحامي تبعه، والمحامي تبعه تواصل مع المحامية تبعي، فالمحامية قالت لي أحسن حل إنك تعملي المخالعة الرضائية. فأنا مثل اللي بدي أخلص قلت لها إيه موافقة. ما بعرف شو مضمونها هي، ممكن قرأت ليها على السريع بس أنا ما استوعبت لأنه على التليفون حصلت. لما استلمت الورقة بإيدي مضمون المخالعة الرضائية أنا تفاجأت فيها جدا. إنه طلعت إنه على أن أتنازل عن نفقتي ومهري وعن حقوقي الزوجية وعن أولادي ومذكورين بالأسماء، وكان بدل خلع 1000 ليرة فقط. فهن بهالفترة صار استغلال الوضع هو، وبعدها بياخذ أولادي الأربعة وبيطلع عن طريق لبنان. والله يعني على حسب ما فهمت أثناء التحرير اللي صار بسوريا أخذ الأولاد الأربعة وطلع فيهم على أمريكا. هلا فقدت التواصل معه؟ هلا هو بنتي الكبيرة بتحاول تتواصل معي بس شكله إنه هو عم يخليها تبتعد عني. لما نصير تواصل بنتي بتحاول تسبني بكلام حتى هي مو فهمانة شو عم تحكي، قد ما تعلمت عربي وهيك بس في مصطلحات بعرفها انه ما عم تطلع من تم طفلة غير لما يكون حدا شخص اخر ملقمها اياهم. لا بس هو الاب مرة بنتي الصغيرة عم تنط على التخت، ما بعرف هيك نطت اجت على الحيط ولا نزل من انفها دم. الاب هون استغل الوضع وصور البنت ورجاها الحكومه الامريكيه انه امها هي اللي دافشتها وضاربتها. اي ام انا بقول لك اي ام سوريه الكلام بس لا تصدق الف يكون كل كلمه عم تطلع من الام انه هي صادقه فيها لاولادها، لانه الام لما تكون قاسيه بالكلام معناتها هي بتحبهم لاولادها مو معناتها بتكرههم. اي يعني انا مثلا كأم وقت سبهم مسبه وبالعربي تحديدا ما بقصدها اني انا بكرههم لاني انا ام، وقت اي كلمه بحكيها مثلا ضدهم وقت لها نطفي اعملي ساوي يا بنتي مو معناتها انا بكرهها، انا بنتي بحبها وكل اولادي بحبهم، والله العظيم انه اتاخذوا مني، انا اسفه اطفالي اتاخذوا مني ظلم. حتى لو شفت فيديو لا تصدق انه انا عم بعطي ابني عن رضاعتي، بس هو استغل نقطه ضعفي. لما رجعني على الصفر ما استسلم، نزلت على سوق البالة واشتغلت هنيك على راتب 40,000 باليوم كرمال اقدر صمت حق جواز سفر امريكي، مشان اقل ما هنالك اذا بيقدروا يرجعوا لي جوازي، لاني انا بعرف حالي ما علي شيء. دائما الواحد لما يكون على حق ما يخاف. هون ما قدرتي تراجعي السفاره؟ اول فتره كانت صعبه قبل التحرير، انا كل هدفي كنت انه بدي اشتغل وصمد وحاول اني المهم اني انا استرجع جوازي الامريكي مشان اقدر اتواصل مع اولادي، مشان اقدر اثبت انه شو عمل فيني. اعطيته الثقه كحكم ابو اولادي، ما توقعت ولهلا متفاجئه انه باللي عم يعملوا فيني، وخصوصي هلا انه حاضر عني الاولاد. اولادك عم يشوفوكي شو بتقولي لهم؟ بقول لهم يا عمي انا اللي ساويته، والله العظيم بحبكم، والتهم اللي ابوكم عم يحاول يساويها فيني لا حدا يصدق، والله العظيم قسما بالله. هو عربي عايش بامريكا واكبر مني ب 23 سنه، الخبره اللي عنده اياها بدي سنين لاوصل له اياها. انا انسانه ضعيفه ما يعني ما بيطلع بايدي الحمد لله، وحافظت على حالي بامريكا. يعني بالانجليزي شو بتقولي لهم؟ I miss you I hope to see you soon مامي. وانا يعني اولادي كلهم بحبهم، ما عندي فرق بين بنتي الكبيره ولا الوسطانيه ولا الثالثه ولا الصبي، كلياتهم اولادي. وللمعنيين بالسفاره الامريكيه شو بتقولي لهم؟ بتمنى انه يعرفوا اني انا ما تخليت عن اولادي، وحتى لاخر لحظه انا ما بتخلى عنهم، هن اولادي، هن قطعه من قلبي. انا الاربعه ولدتهم قيصري، ما كان عندي اهل وما كان عندي حدا. بقول President Trump, I hope to help me to see my kids. I hope to back to America to see my children, and I wanna hug them. I love them. I respect everybody in United States. And when I got American citizen, I remember the history to be human. I don't know what I can explain to you exactly. I am mother, and you're supposed to understand me, my heart. I hope to believe me. I'm not guilty. That's it. اهلك وين اهلك؟ قلتي لي شو وضعهم؟ اهلي ما بيعرفوا عني غير اني عايشه احلى حياه، ومرجيتهم اني انا عايشه احلى حياه بامريكا، لانه هن اللي فيهم بكفيهم. هن انتهجروا
انفقد والدي الله يرحمه، كان يقول لي أنا مثل بشار الأسد بهد وما بنهد. كان هو مستغل بحكم إنه كان عمه مفتي دمشق. ثاني شيء إنه أنا بتمنى من الرأي العام ما ينتقدني بأي شيء، لأنه بالنهاية أنا أم، وإن شاء الله بتوصل الرسالة لكم.